السلام عليكم. كيف ما كتعرفوا اليوم اللايف ديالي ما تشوفين نخليكم تشوفوا كيف داز معانا. طيب بص عم بربوشي والله بلا تبيني انا بيناتها دواتي وحده دواتي صافي يلا شوكولا بلا شوكولا بلا ما تخلي ليش اختي تستفيد وانا بحلح
بالصحة والصحة والراحة. الصحة الزين. شكرا تيتو. اجينا السجود. شوفي عليك. ماشي مشكل عادي. قدرت تصدمي شحال كارطون. قدرت تلقايها خاوية. خاصك تموز باش تفتحيها هكذا. صبري كيما بغيتي. هذاك تركي بركة. زيدي حلي من هنا. رولي ركب في الحديد كيما بغيتي منك بزاف ولا نسيتي منك خلود رجعي هكا. وانا ربعي يا شادو خلي داكس من راكد وانا ربعي بزاف ولا نسيتي منك بزاف. زيدي حلي من هنا. رولي ركب في الحديد كيما بغيتي منك بزاف ولا نسيتي منك خلود رجعي هكا. وانا ربعي يا شادو خلي داكس من راكد وانا شكرا إنسان، شكرا شيماء، كنبغيكم بزاف وفرحة كبيرة لي أنكم تحتفلوا بعيد ميلادي. والله تسلمون على هاي الاحتفال الحلو. بتشكركم كتير، وما تنسوا لو عجبكم الفيديو تضغطوا على اشتراك لايك